السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي كتخص لا جينيتيك دي بوبولاسيون. دونك هاد لا جينيتيك دي بوبولاسيون خاصة بصحاب اس في تي و سيونس مات، وبيان سور كيما قلت لكم في لا بروميير فيديو الا بغينا نديرو بريباراسيون للكونكور ديال ميديسين. اذا ديجا درنا لا بارتي 1 وشفنا سي كوا اون بوبولاسيون و البول جينيتيك، بالاضافة كومون كالكولي لا فريكونس فينوتيبيك جينوتيبيك و اليليك. في الدوزيام بارتي غادي نشوفوا واحد لا لوا دو اردي وينبرغ. هاد لا لوا مهمه بزاف وكتحطنا بزاف لي زيكزارسيس. دونك اللي مازال ما شافش البارتي 1 راه كاينه في لين ديسكريبسيون، شوفها لخص داكشي باش من بعد ندوزو لي زيكزارسيس. دونك عندنا لا لوا دو اردي وينبرغ. دونك عندنا ان دكتورون اللي هو المون متفقين بلس واحد الماتيماتيسيان عطاونا واحد لا لوا كنطبقوا على البوبولاسيون وكنخدموا به، وكيعطيني كومون كالكولي لا فريكونس ديال لي فينوتيب في البروشين جينيراسيون. مزيان. شو قال لك هاد اردي وينبرغ؟ هاد اردي وينبرغ هضر لينا بعدا على واحد البوبولاسيون، على واحد البوبولاسيون، ها هي بوبولاسيون كيفاش دايره؟ تيوريك ايديال وبيان سماها اون ايكيليبر، في حالة توازن، ايكيليبر. مزيان. شو كتقول لك هاد البوبولاسيون تيوريك ايديال؟ كتقول لك بان لي فريكونس une fréquence allélique et génotypique مالهم reste constante، كيبقاو في حالة مستقرة. متفقين؟ lors du passage، ملي كندوزو من جينيراسيون لجينيراسيون، lors du passage d'une génération à une autre. اي بوبولاسيون كيبقاو فيها لي فريكونس اليليكو جينوتيبيك كيبقاو كونستانت من جينيراسيون لجينيراسيون كتسمى بوبولاسيون تيوريك ايديال، ساكنه نظريه مثاليه. مزيان. اذا شوف معايا قال لك بان اول حاجه هاد البوبولاسيون خاص يبقى الفريكونس اليليكو جينوتيبيك خاص يبقاو كونستانت. باش يبقاو كونستانت خاص يكونوا دي كونديسيون، خاص يكونوا عندنا دي كونديسيون بالنسبه لهاد البوبولاسيون. هاد البوبولاسيون باش يبقاو لي فريكونس ثابتين ما كيتغيروش من جينيراسيون لجينيراسيون، دونك بيان سور خصنا دي كونديسيون. شنو هاد لي كونديسيون؟ من بين هاد لي كونديسيون ديال هاد البوبولاسيون هادي خاص اول شرط يكون عندنا بعدا يكون ابسونس ديال من دو ميغراسيون، ما تكونش الهجره. انا غنعطيك مثال. عندي باغ اكزومبل اون بوبولاسيون دو سوري فيها باغ اكزومبل 100 سوري، عندنا 100 فار اللي كاينين في ديك البوبولاسيون، هاجروا 20 بقاو غير 80، الحساب كله غيتبدل. اذا ما خاصش تكون ميغراسيون، تكون ابسونس دو ميغراسيون، الهجره ما كايناش. مزيان. هذا العامل الاول باش يبقى الميم نومبر، باش يبقى الميم افيكتيف. علاش؟ باش نحافظوا بور كونسيرفي، هي بور كونسيرفي باردون ليفيكتيف، نحافظوا على داك ليفيكتيف اللي كاين. مزيان. ثاني حاجه يكون عندنا ابسونس دو ميوتاسيون، ما تكونش الميوتاسيون. بوركوا؟ كار الا كانت عندنا اون ميوتاسيون اوتوماتيكمون غيتبدل الفينوتيب. عندي باغ اكزومبل نوار، دي سوري نوار و دي سوري بلانش، وقعت ميوتاسيون بان سوري غريز، الحساب كله غيتخربق، غيولي عندي النوار والغريز والبلانش، ما يكونش الميوتاسيون. مزيان. Troisième critère ou la troisième condition, absence de sélection naturelle. ما يكونش sélection naturelle. غنبسط لكم بزاف بهاد sélection naturelle. كنعرفوا بانه ديما عندنا لي شين اليمونتير، السلاسل الغذائيه. مزيان. غنعطيكم باغ اكزومبل واحد الزون، واحد المنطقه، واحد زون بلانش. هاد زون بلانش كيعيشوا فيها دي سوري بلانش و دي سوري نوار. عندنا واحد الوسط، واحد الميليو بلا، واحد الوسط ابيض،
ولا دي روش بلانش يعني كيعيشوا فيها شكون؟ دي سوري بلانش ودي سوري نوار. مزيان. وعندنا واحد الوازو بريداتور، عندنا واحد الطائر مفترس كيتغذى على الفئران. شكون اللي غيبان ليه دغيا؟ عندك منطقه بيضاء زون بلانش وفيها دي سوري بلانش مع سوري نوار. شكون اللي غيبانو دغيا؟ النوار. كيهبط كياخد السوري النوار وكيطلع، كيبان ليه النوار اكثر من البلانش. اذا النوار مالو كيتشكال اكثر من البلانش، كيكون عرضه للاكل اكثر من البلانش. هو قال لك اغ دي وانبيغ ما خصهاش تكون كاع سيليكسيون ناتوريل، ما تكونش سيليكسيون اللي كتفرضها الطبيعه. شكون اللي حكم على داك النوار يتكال اكثر من البلانش؟ راه هو الوسط اللي كيعيشوا فيه. وكان العكس، كون عندي باغ اكزومبل زون سومبر وعندنا سوري نوار سوري بلانش، شكون اللي غيتكال بالزربه؟ يتكال البيض. اذا سيليكسيون فرضاتها الطبيعه، فرضها الميليو دو في. دونك ما خاصش يكون كاع ما خاصش يكون اصلا سيليكسيون ناتوريل. دونك هادو سون دي كونديسيون باش داكشي يبقى مستقر ما يتغيرش. متفقين؟ دونك يكون ابسونس دو سيليكسيون ناتوريل. هذه كتحط بزاف في الامتحان الوطني، غنخدموها من بعد. ضروريه د سيليكسيون ناتوريل. ما يكونش الميغراسيون، ما تكونش الميوتاسيون. متفقين؟ يكونوا عندي دي زانديفيدو كيفاش دايرين؟ دو زين، يكونوا دي زانديفيدو دو زين ا ريبرودكسيون سيكسويي. عندهم ريبرودكسيون سيكسويي يعني كل الميوز والفيكونداسيون. هادو من بين الشروط ديال البوبولاسيون باش يتحقق في هادشي اللي قلنا. مزيان. غنديروا بعدا واحد الغابيل الشباب. غابيل هذا شنو قلنا؟ قلنا عندنا واحد الغولاسيون مهمه بي بلس كيو ايكال ا. هذه قاعده مهمه. هذه شنو هو البي؟ البي هو الفريكونس داليل دومينون. شنو هو الكيو؟ الكيو هو الفريكونس ديال لاليل. شمن اليل ريسيسيف. دابا غنطبق لا لوا دو اغ دي وينبرغ. ساهل، ما فيه حتى شي حاجه لا لوا دو اغ دي وينبرغ. اغ دي وينبرغ شنو قالوا لينا سيدي؟ شنو قالوا لينا؟ قال غادي ناخذوا ليدونتيتي روماركابل بي بلس كيو au carré. P plus Q au carré. Tel que P c'est la fréquence d'allèle dominant, Q la fréquence d'allèle récessif. ديما P هو الدومينون، Q هو الريسيسيف. إلا كان عندك كودومينونس اللي عطيتيه P اللي عطيتيه Q ما كاينش مشكل. وغنديرو هادشي غنديرو في لي زيكزارسيس. دونك شنو كتعطيك هادي شنو غتساوي؟ غتساوي P au carré plus 2PQ plus Q au carré. ياك؟ يعني شنو قال لي اغ دي وينبرغ؟ بي او كاري غنعطيها الفريكونس ديال دومينون. باغ اكزومبل انا عندي غرانتين بوتيت ام. غرانتين هو الدومينون. من غيتلاقى دومينون سي بي او كاري. دونك غادي غنعطيها الدومينون. غادي غنعطيها الريسيسيف وغادي غنعطيها الهيتيروزيغوت اش اف 2 غرانتين petit m, c'est 2pq. La fréquence de petit m, c'est q au carré. Ça fait donc هذا هو la loi de Hardy-Weinberg. إذا كان عندك آليل واحد دومينون، دونك شنو غدير هنا؟ P حيت كل واحد بالبي، P fois P c'est P au carré. هذه باش تجيب Q fois Q c'est Q au carré. متفقين؟ وهنا بحال عندنا P fois Q وكتعاود دو فوا وكندير دو بي Q. صافي ساهل. لا لو دو اغ دي وينبرغ دومينون P au carré. ريسيسيف Q au carré. دومينون ريسيسيف دو بي Q. عندك البي عندك الكيو كدير كالكولاتريس كتحسب وكتخدم عادي ما كاينش مشكل. وكنشخصوا التمارين. خصنا لابليكاسيون شباب. فين غنديروا لابليكاسيون؟ في لي فيديو سويفون. دونك خصك لابليكاسيون ضروري. خصنا التمارين غنشوفوهم فين؟ في لي زيكزارسيس. نكتب معايا غير هادشي. التمارين خليهم عليا انا اللي غنخدم معاك التمارين. انت غير تبع معايا وكتب هادشي وتصنت ليا وسير معايا في هادشي اللي غادي نقول. هادشي بالنسبه لمن؟ هادشي بالنسبه للاوتوزوم. الا كان عندك اوتوزوم ما كاينش مشكل، بحال المال بحال الفيميل كتخدم بحال هكا. اما الا كان عندك غونوزوم
شنو غيوقع؟ وتخيل معايا تي بورتي باغ غونوزوم. بالنسبه للفيميل شنو غيكون عندها؟ غيكون عندها اي اف. الفيميل شنو عندها؟ اكس اكس. ممكن تكون ان ان اف 2 اكس ان باردون اكس ان اكس ام اف 2 اكس ام اكس ام ايكال. دونك من غيتلاقى دومينون دومينون شنو كنديرو ديما؟ بي او كاري. تلاقى دومينون دومينون بي او كاري. ريسيسيف ريسيسيف كيو او كاري. hétérozygote dominant récessif de PQ. Idem, les femelles obéissent à la loi de HW. Les femelles ما عندهمش مشكل كيخضعوا القانون لا لوا دو اغدي وانبرغ. دومينون دومينون بي او كاري، دومينون ريسيسيف دو بي كيو، ريسيسيف ريسيسيف كي او كاري. بالنسبه لي مال في كاين البروبليم. بالنسبه لي مال chaque mâle n'obéit pas à la loi de Hardy-Weinberg. علاش؟ حيت المال عنده ان سول الين F2 XY. X يا اما غياخد دومينون يا اما غياخد الريسيسيف. عندنا دو كا سوا غياخد ان سوا غياخد ان. ما كاينش شي احتمالات اخرين. الا كان عنده دومينون عنده الين، المال عنده الين واحد الا كانت بورتي باغ اكس، والفريكونس ديال الين شكون هو بي. غنعطيه هنا بي وهنا شنو غادي نعطيه كيو. اذا لي فيميل اوبيي على لوا دو Hardy-Weinberg. هادشي الا كان بورتي باغ غونوزوم. الا كانت بورتي باغ اوتوزوم ما عندناش مشكل، بحال المال بحال الفيميل بي او كاري دو بي كيو كيو او كاري. الا كان بورتي باغ غونوزوم لا. بالنسبه لي فيميل اوبيي على لوا دو Hardy-Weinberg. بالنسبه لي مال نوبيي با، شاك مال نوبيي با على لوا دو Hardy-Weinberg. Donc la fréquence d'un mâle, c'est la fréquence d'allèle. Il a qu'un dominant, غنعطيه P, كان ريسيف كنعطيه Q. Donc هادشي اللي كاين. غرد بالي بالنسبه للمال اتونسيون. الفريكونس ديال المال سي لا فريكونس tout simplement d'allèle. دونك هادشي اللي كاين عندنا بالنسبه للدوزيام فيديو. دابا شنو غندير معاكم لي زيكزارسيس تمارين، ومن بعد شنو غادي ندير؟ غنخدم معاكم دي كي دو متفقين باش كنبينوا البوبولاسيون. دونك شوف معايا بعدا واحد القضيه تفكرتها مزيان. ما كنخدم هذا الشيء ما كنخدمو حتى كيقول لك في لي دوني بانه هاد البوبولاسيون اوبيي على لوا دو Hardy-Weinberg او بيان اون ايكيليبر او لا بوبولاسيون تيوريك ايديال. نعاود باش نخدم بلا لوا دو Hardy-Weinberg كيعطيوني دي زانديس. اما كيقول لك لا بوبولاسيون اوبيي على لوا دو Hardy-Weinberg ou bien la population en équilibre ou bien la population théorique idéale. غتخدم بهذا الشيء هذا خدم ما كاينش مشكل. قلت لكم من بعد غنديروا لي زيكزارسيس. دونك الفيديو جاي يكونوا فيه التمارين. الفيديو اللي من وراه غادي نخدموا من بعد لي زيكزارسيس بيان سور. غادي نخدموا الكي دو باش نبينوا بان اون بوبولاسيون راها واش ايكيليبري وي و نو. متفقين؟ من بعد غنخدم معاكم les facteurs qui influencent l'équilibre d'une population. غنبينوا شكون هاد لي فاكتور بحال هادشي بحال سيليكسيون ناتوريل، الميغراسيون، الموتاسيون اكسيتيرا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله والسلام عليكم.